السلام عليكم، مرحبا بكم في عرض جديد في ملتقى العائلة. فيلا moderne للبيع في تاركة مراكش. ناس جداد مرحبا بكم في أول مرة في القناة، وكذلك الناس القدام مرحبا بكم. ما تنساوش تشاركوا في القناة باش يوصلكم الجديد ليا دائما. عندنا عروض كثيرة، ما عليكم غير تواصلوا معنا في أي وقت. نبداو الفيديو اليوم كما قلت فيلا moderne للبيع في تاركة مراكش. المساحة 416 mètre carré، كما تلاحظوا تتكون grand jardin et piscine. بالنسبة rez-de-chaussée تيتكون من deux salons، chambre تيطلع على jardin، و grande cuisine équipée تطل كذلك على jardin et salle de bain. هذا بالنسبة rez-de-chaussée. اما premier étage فيه 4 belles suites بال balcon et placard. اما السطح فيه chambre. صراحة فيلا رائعة في موقع زوين très calme. اللي مهتم لمعرفة جميع التفاصيل على هاد الفيلا ما عليه الا يتواصل معنا عبر الهاتف، غنخليه لكم في صندوق الوصف. بالنسبة للثمن 450 مليون قابلة للتفاوض. نخليكم مع مشاهدة الفيديو لأنه شرح جميع التفاصيل. فرجة ممتعة، مع السلامة في فيديو قادم إن شاء الله.